بوفيه افطار رمضاني بس ب 23 يورو بمطعم الصفا بمدينة بون. خلينا نشوف بالمقابل شو رح نحصل. حتحصل خروف محشي، الكبة الهندية، كبدة الدجاج، برياني، بلغر، زعفراني مع لحم، كوارع، بامية، فاصوليا باللحم، تبسي، كبة شكل مع لحم مفروم، دجاج كريمة، كوسة مع لحم مفروم، لحم مع حمص، دجاج مع حمص، هذا باذنجان مع لحم مفروم، كباب، شيش طاووق، هاي لهانة كلش طيب، باقل مع لحم، بطاطا مع لحم بشاميل، قلب دجاج، لحم مع بطاطا، وهاي بشاميل مع لحم، دجاج مشوي، سمك اللاكس واللحم والمقبلات والفواكه والسلطة مشكلة والحلويات، بالإضافة إلى الخبز ال fresh. طبعا عندهم نوعين من الشوربات، شوربة الدجاج وشوربة العدس. ممبار الكردي العراقي. طبعا لازم نتحلى. مطعم الصفاء 10 على 10، فخامة، جودة، النظافة والخدمة top. نشوفكم فيديو جديد، مكان جديد. ضلوا بخير، صحة وعافية يا رب.